وين دانيا؟ الواضح انه بشهر العسل هو وعشيقته المجرمة دانيا. الغيرة قتلتهم. اكيد الست دانيا موجودة بشي شقة مع حضرة الضابط لحتى تبرطله لحتى يوقف حدها. نحن اثنين خوت منن عارفين شو ناطرهم. اني مش هخليهم يتهنوا ولا لحظة بحياتهم. طلع برا يا بلا كرامة يا بلا ضمير. ليك غاز بدك تيجي على عرسي بكره؟ كيف عم بيبيعوا بنتهم بالرخص؟ كيف؟ بحبه بحبه بحبه. وإذا أنت عن جد بتحبيه ما بتبعديه عني. برداني أنا. يعني شو؟ خلص؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.